ندخل الشقة عنا الخزن هون موجودين، عنا أول شي موجود هون الحمام، صالون، طبعا صالون مطلع على المدينة. مطبخ، مطبخ فيه براد، عنا هون الفرن، بالإضافة هون جلاي جاهزة، بلكون، إطلالة جزئية على جبل الضاء هون المدينة. خدمات طبعا هون مطعم، وفي قدامنا هون مول على الضبط، واخر هذا الشارع مول. هون عندنا غرف النوم الأولى، غرفة 2، غرفة الوالدين 3. طبعا ما هون غسل البسير وحمام، هاي خزن كبتات البسير. هاي الشارع كله محلات وخدمات وسوق، كافيات، مطاعم، مقاهي.